على بالك يا خوتي، اغرب حاجة شفتها في تيك توك هذه هي المغاربه، surtout كي يبعثوا لي في الخاص ويعلقوا عندي، يقولوا لي والله واخا خويا رانا معاك، رانا متعاطفين مع الشعب الجزائري. مغربي، مغربي يعرف جنرالات الجزائر، يعرف الوزراء تاع الجزائر. انا والله من غير محمد السادس ما نعرف واحد في المروك، ما نعرف حتى واحد. نعرف سعد المجرد، مغني هكذا نسمع به، دخلوا الحبس. À part ça والله ما نعرف حاجة على المروك. مغربي كيتعاطف معايا نحسو شغل هو سويسري ولا هو شغل بلجيكي ولا فرنسي ولا امريكاني. مروكي يشكو فيه. على بالك باللي في المروك 60% من الشعب المغربي تحت خط الفقر، يعني 60% من الشعب المغربي فقير. Imaginez، على بالك عندهم ديون خارجية 75 مليار دولار، 30% من الناتج المحلي تاعهم، يعني فاق الناتج المحلي تاعهم، فاق الناتج المحلي تاعهم وما عندهم ديون خارجيه. الامية في المروك 30%. Imaginez، 30% ما يعرفوش يقراو ويكتبوا في المروك، الامية مساكن. هذاك باللي في المغرب حنا ورثنا حاجة على فرنسا، شغل المؤسسة الجمهوريه. حنايا عندنا تعليم اجباري في الجزائر. في الجزائر ما كاش اللي الاميه، في الجزائر ما كاش اللي ما يقراش ويكتب ومنها، يعني لازم تقرا. انا يما في عمرها 70 سنة وقاريه. في المغرب imaginez، في العصر الحالي الامية عندهم 30%، التعليم ماشي اجباري. على بالك باللي الشركات الاوروبية المستثمره في المروك يبنوا لهم المسايد، يبنوا لهم المسايد هبه، يبنوا لهم المدارس للذراري صغار هبه، صدقه هكذا. شغل هذوك تاع الريف والاطلس وهذوك، surtout هذوك تاع الريف، هذوك ما عندهمش مسايد. Imaginez، ما كاش مدرسه، ما كاش. الثروة تاع الملك نتاعهم 8.7 مليار دولار. يعني l'affaire تاع جاك لونغ، روح اليوتيوب، دعارة الاطفال في المروك. انا نحير مروكي يجي يتعاطف معايا. حنا تعاطف معايا، احنا ما لحقناش ال niveau تاعكم مازال، والله ما لحق. عندكم بنيه تحتيه، استثمارات اجنبية وكذا منا هذه. حنايا رانا ماذا بينا يديرها النظام، بصح ماشي ماذا بيا نعيش كيما نتايا. علاه يا لطيف، ما عمري في حياتي ما نتمنى نعيش كيما المغربي، فرق كبير بيني وبينك في المعيشة اخي الفاضل. احنا نتمناو بلادنا تكون فيها بنيه تحتيه، استثمارات اجنبيه، تكون مفتوح، سوق مفتوح كذا منا كيما في المغرب، بصح ما نتمناش نعيش المعيشة تاعك، impossible اخي. يسقسيني انا بزاف عباد، يقولوا لي علاه المروكي ما ينتقدش كيما حنايا، علاه المروك ما يهضروش كيما حنايا، علاه حنا نهضروا وكذا منا والمغاربة يقول لك عاش سيدنا، عاش الملك، عاش كذا منا. Parce que حنايا نعتبروا الارض الجزائرية ارضنا تاعنا حنايا، تاعنا حنا كشعب، هذيك ارضنا وكاع نسالوا فيها، كاع نسالوا فيها ورفدنا السلاح وحررناها وكذا. بصح المغربي لا لا، المغربي ماشي كيما حنا. المغربي يعتقد راهو ضيف عند العائلة الحاكمه، يعتقد بانه المروك تاع الملك تاعهم، واخا سيدنا عاش الملك وانت تاعنا، احنا تاعك، احنا ملكك. حتى في الخطاب تاعهم، في الخطاب تاعو واش يقول؟ يقول شعبي العزيز. شعبي معناتها تاعي، يعني تا رزقي والارض هذه تاعي. هذا هو الفرق بيننا وبين المغربي. المغربي يعتقد راهو ضيف في الارض هذيك، راهو ضيف، يعني واش يدير فيا سيدي مولايا سيدنا، واخا سيدنا واش يدير فيا راني قابل، ويعطيك الصحة اللي راك قابلنا. حنايا هذا هو la différence بيننا وبينكم. حنا ننتقدوا parce que الارض هذيك كاع نتشاركوا فيها، كاع ارضنا، كاع اي جزائري هذيك ملكو الارض هذيك. اي واحد مالك، اي جزائري مالك، اي جزائري مالك، مهما اختلفنا في نسبه ولكن نتوما شغل ارض تاع سيدكم. هذا كان نحير في مغربي يجي يتكلم على الفساد في الجزائر ومنا هذا كي تلحق ال niveau دعارة الاطفال. هذاك l'affaire تاع دانيال الاسباني اللي كان يجيب في المشاهير تاع العالم ويجيب لهم مغاربة في عمرهم 12 سنه، 10 سنين، اطفال صغار، اطفال، اغتصاب الاطفال. على بالك يقولوا انه الحق 130 طفل واللي صوروهم 12 طفل. 130 طفل تم اغتصابه بين طفله صغيره. واليومنا هذا تروح للمروك، اقسم بالله صاحبي راح من الله، هو خويا على كل حال، من اقرب الناس ليا، راح مع شركة استثمار من الله هولند، راح للمغرب، والله غير proposaو له اطفال صغار، proposaو لهم اطفال. هو جاي بيض وعينيه زروقه وشعره صفر منه، عم بالهم قوري، عم بالهم قوري. proposaو له اطفال صغار، بنات في عمرهم 12 سنة و10 سنين ومنه. علاش راني نقول لكم في الهضرة هذه؟ Parce que انا انسان منطقي، انا انسان منطقي وعقلاني بزاف. شغل تجيني غريبة مروكي كي يبعث لي واخا سيدي والله غير انا معاك، والله صح عندك الحق، شفاره هذوك les généraux تاع الجزائر شفارين، يا واخا رانا معاك. مروكي يا شكوبي جاي يساند فيا انايا ومعاه مروكي، مروكي. حباك شغل حباك jamais شفت ناس مراض عقليا كيما المغاربه، قسما بالله العلي العظيم، ربي يشفيكم وخلاص. عباك المشكل اللي بين الفضائح في المغرب والفضائح في الجزائر انه حنايا في الجزائر ما عندناش استقرار سياسي، عندنا صراع اجنحه، les généraux مضاربين بيناتهم، عندنا صراع اجنحة في الجزائر، على بالي يخرجوا الفضايح للعالم. نتوما برك ما عندكم.